هلو شباب، شلونكم؟ رجعنا لكم بفيديو جديد من سلسلة ماينكرافت. طبعا شباب، اشكركم على الاشتراكات وعلى اللايك. شباب، لا تنسون، اهم شيء انا اريد اللايك وتروح تنشر المقاطع هاي مالتي. وشباب، ان شاء الله ننزل لكم فيديوهات اكثر، وان شاء الله العب لكم سلسلة ماينكرافت ويا اصدقائي على الحاسبة. طبعا العب لكم اياها مو على الموبايل، العبها على الحاسبة اللي هي ماينكرافت ال PC مال ويندوز 10. العب لكم اياها على الحاسبة السلسلة، نسوي server نلعب. طبعا الشباب، اشكركم على الاشتراكات، حمستوني انزل مقطع، بس اكو مقطع واحد اللي هو كان مقطع مالت لعبة modern اللي هي MC5، ما هذا ما خلاني اقتل. وهاي الاغاني اللي نزلت لكم اياها شباب، اتمنى توصلوها لايكات اكثر، لانه هاي الاغنية تشبه فروزن كلش. طبعا شباب، حلقتنا لليوم اشوفكم التغيرات كانت قبل سلسلة ماينكرافت. الحلقة الاولى كنت تقريبا عايش بهذا البيت اللي تشوفوه ورايا، هذا شو اسمه، عايش بيه، بس هسه غيرت، عشت بهذا، احسه اكبر واحلى يا شباب، حلو همات يعني. صنعت لي بوصلة، لقيت redstone. طبعا شوفوا هماتين، لقيت ثلاث حبات diamond، سويت بيها pickaxe. ان شاء الله هماتين نروح عالم النذر شباب، ونرسبن ال wither boss، نرسبن ال wither boss هناك. لو اذا رسبناه هنا لازم نسوي كهف تشعب ويلا. الشباب، خل ارجع صورتي، نروح على الفيديو. بس عاد على الأولى. هسه الشغلة اللي حسويها، حشوفكم التغييرات اللي صارت، شوفكم بيتي، شوفوا التغيير، يعني تغييرات بسيطة، وإن شاء الله أسوي بيت أكبر. شوفوا الشرابي هواي سويت، لقيت ذهب واحد. خلني ادني الموارد اجمعهن. بعد عندي كتب؟ لا، عبالي عندي كتب. اي، عندي كتب. هاي الكتب لقيتها ب spawner، وهاي ال tag name لقيتها ب spawner، هذني الغراض لقيتها ب spawner. طبعا اكو شغلة ما حلوة بهذا التحديث، انه الوحش اذا كان برا مثل الزومبي وانت بالبيت ساد الباب يجي يفلشك، واذا ال creeper هم يجي يطق عليك، يعني ما حلوة هاي. وطبعا شوفوا هاي الشغلة، شوفوا فوق الشاشة، مو يم القلوب، يم شكل اللحم هذا، شوفوا شلون شو اسمه هذني يقلن، عبالك شلون واحد يختنق هيج. فشغلة ما حلوة شباب، اتمنى يلغوها. ان شاء الله اشيل هاي المزرعة لهنا، احط بمكانها اشياء تفيدنا. طبعا شباب، ما حطول بالحلقة. طبعا هذا لا سألوه هذا منين جبته، جبته مو فوق هذا البيت، اذا تكتبون ال seed 99 تلقوه. وطبعا مثل ولقيت قرية هم تشبه هاي القرية، بس اتجاهها وين؟ اتجاه الشمس، اتجاه هيك، يعني هيك القرية ورا هذا البيت بعيدة. ظليت اتجول ولقيتها يعني، والقرويين ولا قروي يظل بالبيت، ماكو ولا قروي، اكو حرامات. ان شاء الله السلسلة مالتنا تنتهي نقتل ال wither boss. هذا قروي واحد وحيد عايش بس هذا. طبعا بوصلة كلش فادتني، ويعني حسنت دروعتي، وهاي كانت دروعتي جلد، بس هسه صارت احسن. ان شاء الله لا تريدون شو اسمه نسوي مغامرة caving، كتبولي على مود شو اسمه اسوي برنامج تصوير احسن من هذا، يصور لي اكثر من 15 دقيقة، يعني نوصل 29 دقيقة هيج، نص ساعة نوصل. طبعا لا تلاحظون جوا المستوى مالتي هاي اكو غلط باللعبة، اللي اكو غلط بالبيتا. هسه باعوا هذيك بقرة لحقت لها، شوفوا ما يزيد ال level، يعني مربع واحد صغير. ما ايش قد لحقت، شوفوا كانت يمكن 6 زدت 8. شوفوا، يعني اكو مشكلة بال level. هسه باعوا ذنيك الخرفان، حروح اقتلهن. هو هاي المشكلة، اتمنى يحلوها بال mod بالماينكرافت. انتبهوا، صار 60، شفتوا؟ يزيد 2 2، يعني ما حلوة، بس الشغلة الحلو بيها انه راح تحصل تطويرات حلوة ان شاء الله. موعد تحديث ماينكرافت اللي 16، اللي هو الاصلي البلا بيتا، ورا هيچ ورا 16 يوم راح ينزل، وان شاء الله انزل لكم الاخبار. راح يضيفون بيها، انت يعني حيضيفون بيها شي تشتريه، تقدر تصمم مودات، يعني تصمم creeper كبير، تصمم enderman كبير. واذا اللي يقول حكي غلط فهو اعلم من عندي، بعد ما ادري. هو هاي اقول لكم، انا مو قتلت هذول الخروفين؟ شو رجعوا؟ طبعا شباب، بس هي هاي حلقتنا، يعني اذا تريدون لا شو اسمه نسوي مغامرة وقت اطول، شباب دعموني. لو صح دا اشوف دعم بالقناة، راح نوصل 20 مشترك، بس شباب دعمونا، وصلوا دعم اكثر. نريد شباب، لا تنسون ال like والاشتراك بالقناة، واني اشكركم هواي شباب. ولا تريدون نسوي server بالموبايل، فاكو برنامج هسه اطلع واشوف لكم اياه. خل اطلع من ماينكرافت واشوف لكم اياه. لا تريدون نلعب بهذا ال server اللي مسويه هسه انا، همتين عادي، اللي هو هذا. شوفوا هسه يشتغل، هو حلو، خوش برنامج، تقدرون تحجون وياي. شوفوا، هو هذا البرنامج. اللي يريد احط له رابط تحميله خلي يكتب لي بالتعليقات واعطيه اياه. حلو، خوش برنامج طبعا. شباب، لا تنسون ال like والاشتراك بالقناة. كان وياكم علي العراقي. طبعا شباب، لا تقولون قناتي اسمها ماخذة من علي العراقي، هذا الولد اللي يلعب Modern ظلام الحرب. لا، انا حبيت اسميها علي العراقي، فما اريد غلط تغلطون علي وهالسوالف هاي شباب. وشباب شكرا، كان وياكم علاوي، لا تنسون ال like والاشتراك بالقناة.